لوطا. الخاص. بالله. Attends, t'es en train de mettre la radio là؟ حطيت الراديو ها. تسمعوا فينا الولاد؟ ترى حل C'est bon, رجع. رجع الصوت، مش منا نحن، ما عملنا حتى شيء نحن normalement. Ouais, c'est de la connexion, je sais pas, tu vois. مريقل تو. توا مريقل، جو باهي. Ouais, je pense qu'ils ont pas suivi l'histoire maintenant. قاعدين يكتبوا تشات بالله ولا راقدين؟ عاود احكي لنا ايش صار. شنو صار؟ عاود مشيت احكي. مشيت لل Topnet، حكيت معاهم، قلت لهم باش نعمل résiliation ونقص ال contrat وكل شيء مريقل. قال لي مسيو، راهو انت توا راهو كان باش تقص ال contrat ومازال لك engagement حتىش للصيف، 4 شهور، 5 شهور اخرين ولا 6 شهور اخرين، ونخلص في ال facture في ال trimestre 1,800,000 وحاجه، فهمتني؟ قال لي راهو كان باش تقص، معناها كان باش تقص ال contrat، هكا صحيح، الواحد. Ah ouais, tu tournes à droite. قال لي كان باش تقص ال contrat نحن راهو Télécom باش تولي تفكتر علينا، ما يساعدناش. انا جاوبته بال logique نتاعو، قلت له وانا باش نخلص اشهره وانا مش باش نستعملها، باش نخلص معناها connexion انا ما استعملتهاش. قال لي لا، كيكا تولي مشكلتك هي. قلت له مالا انتم، مالا كي ما خلصكمش انتم مشكلتكم، مالا مش مشكلتي انا، فهمتني؟ بال logique نتاعهم. من بعد قال لي ما تعرفش كيف، ابعث لنا ايميل لنا نحن Topnet، نبعثوه نحن ال Télécom باش نقنعوهم، بالكش يهداهم ربي، نحاولوا نقنعوهم باش نجموا نحيوا لك ال contrat. قلت له لا، قلت له مش انا نحاول نقنعكم، انتم اقنعوني ما نرفعش بكم قضيه، فهمتني؟ وانتم اقنعوني باش ما نعملوش مشاكل. وكا قال لي OK، ما ادري شنو ادري شنو. هزيت خويا، عطاني carte visite، قال لي في الايميل كان تحب تبعث كذا، فهمتني؟ وكا وذا وما système. قعدت نحكي معاه ولا قعدت نحكي معاه مصب كيما المرة اللي فاتت، قلت له يدي القانون حاجة يا ودي، معناها حاجة. لا لا لا، المشكلة انه انت قانونيا déjà فما طرفين في عقد، مش طرف واحد. صحيح، لا هما بالنسبة لهم طرف واحد في العقد. Exactement, donc déjà حتى قانون ما تتعداش موضوع اخر، juste قانونيا فما مشكله، شو خاطر انت مش انت تقول له ما نحبش نستعمل connexion يعني بطلت، هي ال connexion ما تمشيش، هذا يفرق. بالضبط، لا وزيد عامل مش انت عملت engagement، عامل تعمل 200 engagement معايا، عامل تقول ما عادش نحب نستعمل، نقول لك c'est ton problème. طبعا من وقتاش نعمل في les réclamations من عمنا. قال لي يا مال اخويا، قال لي شوف واحد يصلح parabole يجي يقدها لك. سكت، ما عندي ما نقول له، معناها اكثر من نكش باش نقول له خويا. سؤال في ال talk-show اسمه سلوى. هذاك يعني تركب بالاعصاب ولا تنحيه بالاعصاب؟ مينو والله العظيم. والولاد accident في الشعر، عملنا accident في ال live، ولكن نوريهم كيف نسوقوا، اقسم بالله continue والله تاكسي جماعي بالظبط. كاو. بدي كان نوريهم الكايروات، كان نوريكم الكياس توا كيفاش، اقسم بالله العظيم حاجة رائعه. نجموا نقلبوا الكاميرا غادي normalement، نجموا نقلبوا الكاميرا. نجم باش تشوف يعني. اقلب الكاميرا. اي غالي اي برا برا جيتي، هاي ما تخافوش ولاد. واه frère. Juste frère, c'est tout. يا بين الكراهب تو، بين الكراهب بين الكراهب بين الكراهب اللي بعده خويا شعل clignotant، راني معلم يحترم عاد في ال live رانا. يا شو اسمها الكرهبه هذايا يا شنغهاي. قال لك سلمني على محمد امين، قول له الياس السلام عليك. الياس يا سلام عليك. شنغهاي عايش خويا، بالله برا مان عايش خويا. الله انا يسلمك. مزروبين امان. يا هكا خرجوهم على الاقل، العباد اللي ما خرجوش خرجوهم ندوروا بهم. اقلب اقلب اقلب، ما يسالش، اقلب الكاميرا. ياك هو.